مرحبا بكم في قناتنا. حاليا لدينا هاتف سامسونج s7edge، سنقوم بتحديثه إلى أندرويد 12. أولا نقوم بتفعيل خاصية المطور بالضغط على About Phone ثم Software Information. نقوم بالضغط باستمرار على Build Number على ما أظن. سوف نعود نقوم Setting About Phone Software Information. نقوم بالضغط عدة مرات حوالي 5 مرات أو 6 على Build Number، ثم نعود إلى قائمة Setting. نقوم بإدخال المطور ونقوم بتفعيل الOEM اللوك. نغلق أو نطفئ الهاتف. ندخل إلى نظام التحميل بالضغط على زر ناقص وزر هوم وزر تشغيل. نوصل الهاتف أو الحاسوب، نفتح برنامج أودين 3 نسخة 3.13 ما أظن، ونقوم بتحميل ريكوفري من TWLP. نقوم بفتح البرنامج، نضغط OK. عند خاصية أوبشن نطفئ خاصية إعادة تشغيل الهاتف، نضغط على AP ثم نختار ملف الريكوفري. يمكنه تحميله من منطقة وصف لهذا الفيديو، ثم نقوم بالضغط على ستور. عند اكتمال العملية نقوم بفصل الهاتف وننتبه إلى هذه العملية كيف نقوم بإطفاء الهاتف وتشغيل الريكوفري. نضغط على ناقص وزر الهوم ثم زر إطفاء الهاتف. عندما ينطفئ الهاتف نقوم بالضغط على زائد وزر هوم وزر تشغيل وننتظر. لقد تمت العملية بنجاح. الآن لقد دخلنا إلى TWLP Recovery. نقوم بفرمطة الهاتف، نكتب يس ونعود ثم نختار نرجع. نقوم بتوصيل الهاتف لنسخ ملفين فقط، ملف خاص بالروم والثاني خاص بتطبيقات جوجل. نختار روم أولا ثم ملف برامج جوجل أو تطبيقات جوجل. نقوم بنسخ الملفين ثم نلصقهما في الهاتف كما تشاهدون. ننتظر بعض الدقائق حتى يكتمل النسخ. تمت العملية. نعود إلى الهاتف
ونضغط على انستال. نضغط على انستال. نختار اولا روم، ثم نضيف تطبيقات جوجل. ننتظر بضع دقائق. لتحميل ملفات أو برنامج أودين أو ريكوفري يمكنكم الانتقال إلى وصف هذا الفيديو. سوف تجدون الرابط أو روابط بأكملها، أو يمكنكم تحميلها من موقعنا الخاص ncreated.com. عفوا. نقوم بإعادة تشغيل الهاتف بالضغط على زر روبوت. في هذه اللحظة لقد اكتمل تحديث هاتف s7edge إلى أندرويد 12، آخر إصدار وآخر أمان على أندرويد 12. وهذا التحديث يعمل أيضا على هاتف سامسونج s7 العادي، فقط يمكنكم تغيير الروم. شكرا لمشاهدة الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا. شكرا جزيلا، مع السلامة.